اللهم اغفر لي وارحمني، اللهم اغفر لي واهدني، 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 اللهم اغفر لي وارحمني،
اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني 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 اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني
اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي واهدني